أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الآمين قال النبي صلى الله عليه وسلم أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثال فالأمثال أو كما عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى على حبيب خدا صلى على محمد صلى على حبيب خدا صلى على محمد মানব সে ফুটলর ফুল নজির মানব সে ফুটলর ফুল নজির বিহীন ফুলের আসে দেশে দেশে ঘুরিতে নহিন সলে আলা حبيب خدا صلى على محمد صلى على حبيب خدا صلى على محمد أنبياء أولياء جنام بلی أولياء أنبياء যে নামে বিলি সে নামে মোহিতে